السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد. اليوم غادي نهضر لكم على واحد الحاجة اللي توصلت بها، وغنهضر لكم كما كتشوفوا في العنوان على المنتوجات ديال المكياج وديال التجميل اللي عجبوني من ميركادونا. المرة الجاية ان شاء الله غنهضر لكم على الحاجات ديال التجميل اللي ما خاصكمش تاخذوا من ميركادونا حيت ما عجبونيش وكاين بزاف ديال الناس حتى هما اللي ما عجبوهمش. المهم اول حاجة غادي نهضر لكم على ثاني توصلت ثاني مرة. الا كنتو عقلتو على ديك الشركة اللي كتبيع المايو ولا كتبيع ال bañador، توصلت ثاني مرة بالمنتوجات ديالهم. كما عقلتو كنت وريت لكم شي مايوات من قبل، كنت قلت لكم توصلت بهم، وثاني مرة توصلت بهم نفس الشركة اللي كنتو عقلتو عليهم. المايوات كيجيو الوسط من هذا البلاستيك هذا، غير انا حليتهم باش نشوفهم من الداخل وباش يسهل عليا باش نوري لكم واحد بواحد بلا ما نطول في الفيديو. المهم هاد الشركة هادي البنات كما وريت لكم الاسم ديالها، كيبيعوا المايوات اللي بشورت وداكشي بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش اللي دايرين بحال body من الفوق ولا donné من التحت من الفوق، ودايرين بحال شورت اللي كتقدري تلبسي مثلا ديك الصايه ولا دوك الصايات ديال البحر اللي عندي بزاف منهم كنلبسهم في البحر، كيتلبسوهم بحال ديال الثوب، كيكون فيهم ورود، كيكونوا خفافين، كيكونوا طوالين وزوينين، كيكونوا ديال البحر، كتكون فيهم شي فتقه ولا كيكونوا فيهم عاديين، كاين حتى الكساوي ديال البحر. المهم من الفوق اللي عجبني عند هادو هو من الفوق ما كتلقايش مشكل، كتلقاي donné يعني donné، ومن التحت بيكيني اللي كتقدري تلبسي شي صايه من التحت، يعني من الفوق راه عندك يعني مستور ما كيبانش مزيان من هنا وكل شيء. هذه هي الحاجة اللي عجبتني فيهم الصراحة، عجبتني عندهم الحاجات اللي حيت كيبيعوا deux pièces اللي كيكونوا بحال مستورين شورت، كتلقاي شورت ومن الفوق donné وداكشي. كيصلح الناس اللي مثلا نقولوا عندي صحاباتي عندهم ساكنين في واحد ال piso ولا ساكنين في واحد الدار اللي فيها la piscine، اللي كنمشي انا عندهم في الصيف كندوز معاهم الصيف، كنكونوا غير البنات حنا بوحدنا كنعوموا في داك la piscine ديال دارهم ولا ديال ال piso ديالهم بحال هكاك. انا ما كان يعني كاين الناس اللي ما كيبغيوش مثلا يمشيو للبحر الا ما كانت مثلا شي بلاصة عارفينها في البحر ما كتكونش عامرة بالناس بزاف مخلطه وداك الشيء، ولكن انا كناخذهم على حسب كندير انا وصحاباتي في الصيف، كيكونوا هما كيكريو واحد الدار، العائلة ديالهم كيكريو واحد الدار اللي كيكونوا في واحد البلاصة اللي كيكون فيها la piscine، سميتو اللي كيكون غير ما كيكونش público وكيكون غير privado، يعني كنكونوا فيه غير حنا البنات. المهم كما قلت لكم كيعجبوني عندهم الحاجات حيت ما كنشوف، حيت هنايا الاغلبية فاش كنبغي نشري مثلا كيقولوا لي صحاباتي اليوم غادي نمشيو la piscine وداكشي وجدي راسك، كنبغي ناخذ واحد البيكيني ولا واحد ال bañador كنلقاه يعني slip ديالو كيكون ما عرفت معيق وداكشي ما كيعجبنيش بحال هكاك، ولا كتلقاي من الفوق هنايا غير داير بحال هكا بحال لابسه deux pièces وما كيعجبنيش. هادو كيكون عندهم كما قلت لكم كما وريت لكم المرة الفايته كاينين شي bikinis اللي خديت من عندهم كيكونوا من هنايا بحال donné، كيكونوا من هنايا وكتلبسي تقدري تلبسي شي صايه من التحت. هادو اللي غادي نوري لكم اختاريت ثاني نفس الشيء، هادو هما اللي يعني كيعجبني عندهم بحال هكا، بحال هاد مثلا هاد donné هذا داير بحال هكا، وهاد السماطي ديالو من هنايا الصراحة زوين بزاف، كيجيو فيه هاد الصدايف هادو اللي ماشي هما يعني غير صدايف مخيطه ولا نقولوا مرسومه، ماشي صدايف كيتحلوا صراحة، وكيجي كيتجبد يعني يجي مع اي taille. غنصحكم غير هادو اللي عجبني فيهم، الا خديتي ال taille ديالك كتوصلك نفس ال taille، يعني ما خاصكش تاخدي وحده كبيرة، ولا مثلا خديت انا ال taille ديالي وصلتني النيشان. المهم كما قلت لكم كيتجبد زوين بزاف وعجبني بزاف. هذا البيكيني ديالو اللي قلت لكم من الفوق ما كاين، يعني من الفوق ما عندكم مشكل، من التحت غادي تلبسوا البيكيني وغتلبسوا تحت فوقو واحد الصايه، دوك الصايات اللي كيكونوا ديال البحر. من هنايا البنات كيجي داير بحال هكا من القدام، او من اللور كيجي فيه هذا اللي كتقدري تزيري بحال هكا. المهم ما كاين لاش تزيريه، تقدري تخليه هكا باش يجيك عادي. تلبسي فوق واحد الصايه. غادي ندوز دابا نوري لكم الثاني البنات عجبني، يعني كيتلبس كله ماشي بيكيني. دابا غنوري لكم الصورة الثانية ديال هذا الموديل هذه ديال هذا البيكيني هذا اللي كيجي داير بحال هكا هكا كله مغطي من هنا وداكشي، كيجي من هنا واحد السمطه وهنايا داير هكا داخل من تحت الباط، من هنايا البنات كيجي داير بحال هكا يعني ملاصق. عجبني بزاف. في الظهر كيبان هكا ما كيبانش لا ظهر ولا والو. المهم انا غادي نوري لكم الصورة ديال الموديل هنايا اللي غادي تشوفوها، وغادي ندوز نوري لكم اخر واحد ولا الثالث اللي بان ليا وقيله كيتلبس على جوج جهات. الجهة الاولى البنات كيتلبس هكا على هذا ال couleur هذا اللي داير بحال هكا، وكاينه الجهة الثانية الا بغيتي تلبسي على هكا. انا بان ليا بلي كيتلبس جوج جهات، اللي كتلبسي على هكا على flores يعني فيه جوج جهات. هذا كذلك باش عجبني هو داير بحال كما قلت لكم بحال شي body بحال هكا. الجهة الاولى هي هذه البنات، فيه شي خيوط من هنايا من جنب بحال هكا، كتقدري الا بغيتي نتيا تزيري ولا المهم. ومن الجهة الثانية ثاني كيجي داير بحال هكا يا البنات. هادو البنات كيجي فيهم ال relleno ولا l'éponge من الداخل، يعني ماشي كيجي غير توب بوحدو، كيجي فيه ال relleno من الداخل. المهم هادو البنات هما المنتوجات، هادو البنات هما المنتوجات اللي توصلت بهم واختاريت. غادي قبل ما نمشي بغيت نقول لكم باللي ولا قبل ما نوري لكم عفوا المنتوجات ديال ميركادونا، بغيت نقول لكم الناس اللي كيهتموا بالامر غنخلي لكم ال enlaces لتحت، راه شفت عندهم حتى شي كسيوات وداكشي، غنخلي لكم ال enlace لتحت اللي بغات يعني تشوف دوك المنتوجات اللي كيبيعوا واللي يعني اللي مهتمة بالامر. ما كنهضرش على محجبات، غير محجبات بطبيعة الحال اللي كيبغيو كيحتاجوهم في الصيف، صراحة عندهم رخاصين وزوينين. دابا غادي ندوز نهضر لكم على المنتوجات اللي فيهم ماكياج ومنتوجات تجميل اللي عجبوني من ميركادونا. دابا غادي ندوز نهضر لكم من الماكياج. الماكياج البنات اللي عجبني من ميركادونا وما ندمتش حيت خديته هو هاد BB crème. كما كتشوفوا هاد BB crème صراحة زوين بزاف، كاتبين فيه hidratante color. يعني هاد BB crème هادي بزاف ديال الناس سولوني كيقولوا لي واش هذيك BB crème فيها الالوان ولا لا. BB crème ما كيكونش فيها الالوان، اي واحد غيقدر يديرها، غير في هذا دايرين tono oscuro و tono claro. tono oscuro بالنسبة للناس اللي سمرين بزاف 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 بزاف، و tono claro بالنسبة للناس اللي بحالي moyen، ما سمرة ما بيضاء، الناس اللي بيضين يعني بزاف، هذا هو ياخذوا tono claro. المهم هذه خديتها ب 3 اورو، هذه خديتها ب 3 اورو شي حاجة البنات، ديك 3 اورو و يعني 4 اورو قل. صراحة ما ندمتش حيت خديتها. اول حاجة عجبتني فيها الريحة ديالها زوينة بزاف، ثاني حاجة كتدخل بسهولة في البشرة، ثالث حاجة كتخلي لك البشرة ديالك hidratada ولا رطبه. ثاني حاجة اللي عجبتني من المكياج وما ندمتش حيت خديتها هو هاد iluminador البنات، الا كنتو عقلتو عليه. هاد iluminador هو نيت اللي دايرة في هنايا ديالي، غادي تشوفوه كيبرق صراحة. واحد iluminador اللي كيعطيك واحد ال look كيبان طبيعي، حيت عندي جوج ديال من iluminador، عندي واحد ديال بريمارك اللي كيصلح غير الحفلة وفي الليل، وهاد iluminador هذا اللي كديري فيه غير شوية باش كيبان وجهك غير شوية، كيعطي واحد الاضاءة زوينة يعني طبيعي. هاد iluminador صراحة البنات ما ندمتش حيت خديت، يعني زوين بزاف كيستاهل الثمن ديالو. نقولوا الا خديته ب 5 اورو ولا 6 اورو وصدق ليا خايب، غادي يعني غيبقى فيا شوية الحال، ولكن كيستاهل ودائما كندير منه، عجبني بزاف وما كيكملش دغيا. يعني iluminador ما غاديش ديري كامل وجهك، غديري غير في شي بلايص وكيبقى عندك مده طويلة. دابا كملنا من الماكياج، غادي نهضر لكم على المنتوجات اللي عجبوني من ميركادونا ديال التجميل. المهم اول حاجة عجبتني البنات هما هاد ال toallitas هادي ديال desodorante، الا كنتو راه تكونوا كلكم عارفينها، كيجيو فيه 20 وحده. تمنيت لو كانوا كبروهم وداروا اكثر من 20 وحده. الصراحة ما كيبقاو، راه كما كتشوفوا كملوا ما كيبقاوش عندي بزاف، كنديروا منهم يوميا. عجبوني بزاف بزاف، ما كتشميش في راسك ريحه العرق وكيمسحوا مزيان تحت الابط. تمنيت لو كثروا من هاد الطويطات هادو، زادوا فيهم 40 وحده ولا بحال هادوك ديال انتيماس، تمنيت لو كانوا كثروا فيهم. المهم هادو البنات كدير غير بديك اورو 50 هكاك ولا اورو pile، ما بقيتش عاقلة، ما ندمتش حيت خديتهم ودائما كناخذهم. هاد المنتوجات هادو راه مجرباهم شحال هادي انايا. المهم انا غير كنقول لكم هاد toallitas desodorantes انا كنت كناخذهم شحال هادي حتى هما، وما ندمتش حيت خديتهم ولا حيت كنشريهم دائما فاش كيكملوا ليا كنعاود ناخذهم. دابا غادي ندوز نوري لكم الحاجة الاخرى. الحاجة الاخرى البنات هو هاد aceite corporal. الا كنتو عقلتو فاش هضرت لكم على المنتوجات اللي ما حملتش من ميركادونا، جربتها وما حملتهاش، كنت وريت لكم واحد الزيت قلت لكم خايبة، وكنت قلت لكم غنوري لكم الزيت اللي زوينة. الزيت اللي زوينة البنات هي هذه، كدير ب 4 اورو قل corporal، فيها واحد الريحة اللي زوينة بزاف كما قلت لكم، ريحه ال fraise ولا ريحه التوت، كتبقى الريحة زوينة بزاف في البشرة، وكتدخل بسهولة وما كتخرجش وما كتطلاش الحوايج ولا الفراش. غادي ندوز دابا نوري لكم اخر حاجة اللي جربت في ميركادونا وعجبتني، هو هاد desodorante ديال pies. بالنسبة للناس اللي كيعرقوا ليهم رجليهم ياخذوا هاد desodorante هذا، صراحة زوين بزاف بزاف، غيعاونكم بزاف البنات. كاين طالكو اللي ما جربتش، وكاين هذا اللي زوين بزاف. انا كنت خديته في الصيف، علاش؟ حيت فاش كنلبس الصنداله ولا كنلبس شي حاجة كنبان بحال ما كنعرفش نتمشى، ولا كنبان في الصنداله بحال الا اش غنقول لكم، بحال ما كتبقى تزلق رجل وكتسبق للقدام، ما عرفتش حتى نتوما غادي طرا لكم، كتبقى تسبق للقدام وكنبان بحال صباعي خارجين بزاف في الصنداله، حيت انا عندي رجلي ويدي كيعرقوا بزاف بزاف بزاف، خصوصا في الصيف. يعني في الصيف عندي واحد كنتعصب خصوصا الا لبست الصنداله، كنبان بحال الا ما كنعرف نتمشى. المهم هذا البنات زوين بزاف، عجبني حتى الريحة ديالو، فيه واحد الريحة روعه زوينة بزاف بزاف، واحد الريحة زوينة بزاف، كيصلح حتى الناس اللي كيلبسوا الصبابط وكتكون لهم الريحة في رجليهم، حتى هو غادي يليق ليهم. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم ونتمنى نكون فدتكم، ولا عجبكم فيديوهات بحال هكا ديروا بزاف ديال les likes، وشكرا بزاف حتى المرة اخرى ان شاء الله، بسلامه.